السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع دوائر الألوان لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضل الله يسا أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف مائل للسميك مع إبرة رقم 4 ملم. في البداية ببتدي أكون مجموعة سلاسل مكونة من 6 سلاسل. بسيب مسافة من الخيط وبعد كده بلف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين اهي. بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. هسيب الخمس سلاسل الأخيرة واروح للسلسلة رقم 1 اللي هي الأولى، وابتدي اقفل بغرزة منزلقة. اسحب الخيط واخرج من الحلقة دي ومن الحلقة كمان اللي عندي على الإبرة. خيط البداية بخليه معايا في ظهر السلاسل، وبعد كده ببتدي اشتغل داخل الدائرة اللي احنا كوناها. ببتدي اكون 18 غرزة عمود بلفة. برتفع بسم الله 1 2، وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع فقط لا غير. وبعد كده ابتدي اشتغل 18 عمود. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، بقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. مفرش بيكون مليء بالالوان، بيكون تحفة في منتهى الجمال. كمان مرة بلف الخيط على الإبرة، بدخل أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من 2، بقوا 2، ألف الخيط وأخرج منه. كده بيكون معايا 1 2، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 18 غرزة عمود بلفة. رجعت لكم تاني. كده بقى معايا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. كده معانا 18 غرزة عمود بلفة. هنبتدي نشتغل السطر الجاي. مش هقفل السطر بغرزة منزلقة يا بنات، هبتدي اشتغل على طول متواصل. الدائرة اللي في المنتصف لو حاسين ان هي واسعة شوية ممكن تخليهم 3 سلاسل او 4 سلاسل او 5 على حسب الحجم اللي انت محتاجاه. ولو حابة تقفليها خالص تخلي مركز او سنتر المفرش عندك مقفول، هتشتغلي بدائرة سحرية او الدائرة البديلة للدائرة السحرية اللي هي دائرة السلسلتين. هروح بقى هنا ابتدي الف الخيط على الابرة، وبروح لتالت سلسلة ارتفاع عندي او اول عمود، لان احنا ما ارتفعناش سلاسل ارتفاع عفوا. هروح لاول عمود عندي، دي حرف الفي الخاص بيه. لما ببتدي اشتغل، شايفين يا بنات الوحدة الاولى اللي انا مكوناها عندي اشتغلت على الحلقة الخلفية والحلقة الأمامية واضحة وبارزة قدامنا هنا. وده طبعا شكل الموديل بتاعنا النهاردة، ان انا ابتدي اشتغل على الحلقة الخلفية علشان يكون الحلقة الأمامية بارزة ويديني شكل حلو جمالي قدامي على طول. هلف الخيط واروح لأول عمود عندي، السلسلتين ماليش علاقة بيهم، اروح لأول عمود عندي حلقة أمامية اهي ماليش علاقة بيها، هسيبها. دي الأمامية ماليش علاقة بيها، اروح للحلقة الخلفية الباك لوب وابتدي اشتغل. فوق كل عمود بشتغل 2 عمود بلفة، 1 كمان في نفس الفراغ 2. اروح للعمود اللي بعده، هسيب الحلقة الامامية واروح للخلفية الباك لوب واشتغل انكريس تزايد 1. كمان مرة في نفس الحلقة 2. وبكرر دوت على مدى شغل السطر بتاعي كله. بسيب الحلقة الامامية وبروح للحلقة الخلفية الباك لوب بشتغل انكريس تزايد، يعني بشغل فوق الفراغ مرتين، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين أصبح معانا 36 غرزة عمود. أول غرزة هي اشتغلتها بدخل في الحلقة الخلفية وابتدي أقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بيكون هو تكوين المربع، وبعد كده ببتدي أشبك المربعات بتاعتي مع بعضها. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة. هسحب الحلقة الجديدة عندي، بعمل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي ايه على الإبرة. هبتدي ارتفاع 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ هبتدي اشتغل عمود بلفة ايه 1. هروح للفراغ اللي جاي وابتدي اكون زاوية. بدخل بردك بسيب الحلقة الأمامية وبروح للحلقة الخلفية الباك لوب وابتدي اشتغل كل اطراف الخيوط اللي بخفيها بخليها معايا على الإبرة. هشتغل 2 عمود 1. كمان مرة في نفس الفراغ 2 سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة 1 2.
زي ما احنا شايفين فراغ رقم 2. بعد كده هشتغل على 8 فراغات جايين، 8 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8. كل غرزة منهم غرزة عمود بلفة واحدة في الحلقة الخلفية من الغرزة. بسيب الأمامية اهي وبروح للخلفية الباك لوب، اشغل 1 دبل كروشيه واحد عمود بلفة فوق كل غرزة أمامية. احنا كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8 زي ما احنا شايفين. طيب رقم 9 ببتدي اكون فيها زاوية مكونة من عمودين، سلسلتين، عمودين في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 1 2. ببتدي اكمل 1 2 3 4 5 6 7 8 عمود بلفة فوقيهم، وهنا في رقم 9 بتكون عمودين، سلسلة 3 سلاسل، عمودين، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل المربع بتاعي. شايفين بقى الحلقة الأمامية اللي احنا كنا سايبينها اهي واضحة وباينة في الدوائر اللي احنا اشتغلناها. في نهاية السطر بيكون معايا هنا بعد ما بشتغل الزاوية بشتغل 7 عمود، لان اول عمود احنا كده كده كنا شغالينه في البداية. هبتدي فوق، طبعا بسيب السلسلتين وفوق حرف الفي لاول عمود اشتغلته، بقفل بغرزة منزلقة واسحب الخيط واخرج واسيب 10 سنتي، وبعد كده هبتدي اقص الخيط. طيب طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة. لما بشبك بغرزة المنزلقة بشبك على ظهر الشغل، يعني وش الشغل بيكون للداخل. هبتدي اجيب بقى المربعين، ولما بتيجي بتشبكي طبعا احنا عشان عندنا الوان مختلفة كتيرة في المربعات، بتشبكي كل مربعين، بتاخدي اللون الاخير لاي مربع فيهم وتشبكي ما بينهم. يعني ما ينفعش تشبكي بلون مختلف. انا طبعا بشبك بلون مختلف بس عشان اوريكم طريقة التشبيك، لكن انت يا اما مثلا احنا عاملين المربعين دول ده بالاصفر وده بالجنزاري، لو هتشبكي يا تشبكي بالاصفر ما بين الاتنين او تشبكي بالجنزاري ما بين الاتنين. بدخل تحت زوايا واسحب عقدة بداية، اسحب الحلقة بتاعتها من تحت كده وبقفل بسلسلة. السلسلة دي بتمكنني ان انا اقدر ادخل اشتغل في الغرز بتاعتي. طيب الغرز بتاعتي زي ما احنا شايفين عندي في كل غرزة حلقة امامية وحلقة خلفية، وبرضك في الغرزة اللي وراها حلقة امامية وحلقة خلفية. لما باجي ادخل اشتغل بدخل في الحلقة الامامية للمربع اللي قصادي مع الحلقة الخلفية للمربع اللي هو بعيد عن وشي، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة. تاني بكرر، بيكون معايا الابرة حلقة، بدخل الحلقة الامامية فرونت لوب مع الحلقة الخلفية باك لوب اللي هي طبعا اللي بعيدة عن وشي، اسحب الخيط واخرج من حلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة، وبتاني ماشية امامي مع خلفي، اسحب منزلقة امامي مع خلفي، اسحب منزلقة، ارفع الخيط شوية كده اريح الحلقة بحيث ان يكون شغلي مرتاح، ما يكونش مشدود وشكله مش لطيف. امامي مع خلفي لغاية ما بوصل لنهاية الخط اللي احنا بنشبكه يا بنات. لما باجي اشبك مربعات بصفف او برصص المربعات صفوف بالطول، يعني كل صف وصف بيكونوا بنشبكهم بالطول كلهم مرة واحدة مع بعض، وارجع اشبك كل المربعات بالعرض مرة واحدة مع بعض. يعني طبعا انا مش بشبك 2 بس، لا انا بحط 2 2 2 2 2 لغايه ما اوصل لطول البطانيه او المفرش، وبعد كده ببتدي اشبك كله بالطول وارجع امشي على المفرش بتاعي كله بالعرض. كده بنكون وصلنا لاخر غرزه. بسم الله الرحمن الرحيم. بوصل للزاويه وبقفل بغرزه منزلقه برضه. هسحب الخيط بالشكل ده وبلف شغلي الناحيه التانية. طبعا احنا لما بنكون شابكين بلون مشترك ما بين الوحدتين، يعني يا اما تشبكي باللون الجنزاري او تشبكي باللون الاصفر، بيكون القاعده عندي انا عندي هنا يمكن اللون اللي انا شبكت بيه واضح اهو، لكن ده لون مختلف، انا مش بشبك بلون مختلف. تاخدي اخر سطر لاي وحده منهم وتشبكي بنفس اللون اللي انت شغله بيه السطر الاخير للوحده بتاعتك. زي ما احنا شايفين بيكون طبعا طريقه التشبيك كل اللي بيبان معاكي اللون ما بيبانش طبعا في التشبيك، كل اللي بيبان معاكي الحلقات اللي احنا كنا سايبينها.
طريقة حلوة جدا وناعمة وجميلة، ما فيهاش اي بروز ولا اي حاجة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، زي ما احنا شايفين مربعات دوائر الالوان. اتمنى تكون فكرة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.